بس يا ريت ينسحب. طيب. جواب نهائي. جواب نهائي. لا يا رامي لا. خسرت نفسك 468 ألف درهم لحتى تمشي وراء عنادك. قلت لك انسحب، خذ ال 500 ألف درهم وانسحب. ما حبيت ترد علي، شو بقدر أعمل لك؟ مبسوط هيك؟ رجعت ل 32 ألف درهم، هيك بدك؟ على كل حال رجاء تحية كثير كبيرة لرامي. رامي بعدني.